السلام عليكم، معكم عبد الله برغول من عين تيتس. يعني سامحوا لنا على الغياب هذا باسكو ما يعني كنت مشغول شويه. يعني بالك الناس اللي تتبع في الصفحه تاعي على الفيسبوك، يعني هضرنا في الاونه الاخيره بزاف. يعني جو باز على لي جاردان او نيفو دو لا بيسين عين تيتس. يعني هضرت بزاف على الحديقتين اللي راه يتبع على باج تاعي على الفيسبوك. هضرت على الحديقتين في عين تيتلس كيفاش الوضعيه تاعهم. يعني بور رابيل، يعني للتذكير، هادو لي دو جاردان. يعني باسكو درنا تحقيق مع ناس، يعني لقينا يعني هادو لو جاردان يعني تم تدشينهم، تم فتحوهم. يعني لو بروميي اللي راهي اون فاس للدائره القديمه، يعني عندها بلوس دو 25 ans، بلوس دو 20 ابوبري هكا. يعني اكثر من 22 سنه وهي مغلوقه وعمرها ما انفتحت. بورتون كيما علمونا الناس على ليبوك كولونيال، يعني في وقت فرنسا، كيما خبرني واحد قال لي في وقت فرنسا كانت مفتوحه باسكو كانت من الجهه اللي من الفوقانيه، يعني ليكول تاع لي في، يعني ليكول تاع البنات. نهضروا لو جاردان دوزيام اللي جايه اون فاس لستاد بخده. يعني سي دي بازينا اللي قلنا سي كاتاستروف، يعني سي كارثه. يعني اون كونتاكتي لي زوتوريتي، وصلنا حتى يعني اتصلنا بزاف. المشكل يعني هذيك الحديقه، يعني اكرمكم الله، يعني ولات سمحوا لي بهذا لو مو، يعني ان اسباس تاع منحرفين، يعني مكان تاع الانحراف. باسكو يعني انا نهضر افيك دي بروف، يعني ستي ليو يعني بور كونسومي لا دروغ، بور كونسومي يعني مكان الاستهلاك تاع الكحول. باسكو المعني اللي راه يخدم فما، يعني بور رابيل، يعني للتذكير، يعني سون بير يخدم في الجاردان كبيره، والفيس والابن تاعو يخدم في الجاردان تاع بن خده. يعني كيما قلنا سي ان نوم ما يصلحش تماما. باسكو انا خلعت كيفاش البلديه مازالت حاطه هذا الشخص في الماء. بورتون سي دونجورو، سي اغريسيف. انا جو بونس باللي سي باسكو رخف يعني المعنيين. وزدنا اكدنا، يعني جو كونفيرم لانفورماسيون باللي هذا الشخص ما يخدمش مامبا، و ميم طون إلي ديزيني في اوتر سيرفيس، يعني يخدم هو مديزيني في مصلحة النظافة، يعني ويخدم في لو جاردان. جو بونس يعني حتى يدي لا بريم تاع النظافة. يعني هنايا جو مو رابيل وين راهم، يعني لي ريسبونسابل تاع البلدية تاع عين تيتس. باسكو الناس دارت فيكم لا كونفيونس، الناس فوطات عليكم، يعني انتخبتكم، ودارت عطاتكم لا ريسبونسابيلتي باش يخدموا لا سوسيتي، يعني باش الناس ما تنحقرش. باسكو الناس هذه معلومات يعني راهم يتقدموا لنا بها موظفين اللي يخدموا عندكم في البلديه. يعني كارثه كارثه. انا جو فيزيت لو جاردان وزرتها وشدتها، سورتو الحديقه اللي عند بن خده، مام تنفتح ويبقى هذا لا بيرسون اللي نهضر عليه ما درنا والو. يعني انا السؤال المحير، وين راه رئيس البلديه تاع عين تيتس؟ ما تدخلش رئيس البلديه، يعني سي توتالمون ابسون نجمو نقولو. باسكو رانا نتبعو في الحساب تاع الفيسبوك تاعو، ولا نتبعو في الحساب تاع البلديه. ما تدخلتش الامين العام سي اوسي، ما كاش رد كتابي ولا. ان شاء الله يعني مازال نديرو دي فيديو و جو باز سور لو جاردان، وان شاء الله ينفتحوا، ان شاء الله ينفتحوا. باسكو رانا ان شاء الله يعني دي لا بروشان راه موعدونا، يعني جهات وحده اخرين. الا ما كاش ان شاء الله يعني نتمنى كاع الناس تشارك باش ننظموا حمله تاع توقيعات، حمله توقيعات يشاركوا فيها. يعني ان شاء الله نلموا 2000 توقيع، يعني ونرسلوهم للولايه ولا نرسلوهم لوزاره تاع البيئه في الجزائر. حنا نديرو اللي علينا وان شاء الله ربي يوفقنا. يعني الامر الثاني، باسكو بزاف الناس راهي تكونتاكتي، يعني نهضر على حساب
يعني ديجا راه عندي الورقه هنا نشوف على حساب الاستفسارات تاع الناس. باسكو كاين ناس يعني الله يهديهم ان شاء الله، يعني مازال عقليه تاع البايلي كيما يقولوا، عقليه تاع بكري. باسكو هافين الناس يكذبوا عليهم، باسكو حتى وصلوهم يعني باسكو دايرين روحهم عندهم علاقه مع ناس. مستحيل انا من هذا المنبر يعني نقول لكم حتى واحد ما يعرف واحد اللي يقول لك نعرف فلان ولا نعرف وزير ولا نعرف، ما قل يكذب عليك، والله ما يعرف فلان. وهذه يعني باسكو مستغلين الناس مساكين اللي ما يعرفوش. كان يقول لك حتى ولو يخوفوهم بالجزائر، يقول لك عندي عرف في الجزائر، ما عندهم والو، ما قل موظف جيبها من رئيس البلديه وهود، ما قل سون دي فونكسيونير. سي كوم تو شاولا مين ما كاش الرقابه، الناس راهي اون فويت، كلشي راه هارب، ورانا نشوفوا لا سيتياسيون تاع البلاد كراهي دايره. ان شاء الله يعني تسلك. ان شاء الله يعني نتمناو تبارطاجوا لي فيديو، ما بغيتش نكثر، ان شاء الله تبارطاجوا، وان شاء الله يعني اوني ريدي كيما يقول لك انا واجدين ننتظروا هذه لا سيمين الجايه ان شاء الله. يعني نبداو في الحمله تاع التوقيعات، يعني الناس نجو بار فيسبوك ولا بار انترنت، ولا الا لقاوني هنايا يجوا يرسلوا لي الفوتوكوبي تاع النكوا ولو نو تاعهم، نديروا ان رابور ديطايي نلموا ان شاء الله التوقيعات على لا سيتياسيون هذه تاع اللي راهي حتى في لي دو جاردان، باسكو اوني اون 2017. دروك مستحيل البلديه تبقى كيما كانت، البلديه تاعنا ما تبقاش كيما كانت، امبوسيبل. باسكو راني نشوف لا كونسيونس تاعكم، سورتو لا جونيس، سورتو الشباب، سورتو يعني الناس اللي ساكنين في الدواوير، دوار خديشيه، ينارو، جهه تاع دوار باريس، كاين دي جان يعني اللي راهم كونسيون، راهم عارفين واش رانا نخدموا. ان شاء الله يعني بارطاجو، وان شاء الله يعني يديروا اليد في اليد ونتعاونوا باش نرجعوا الحقوق تاعنا، باش الناس تقول لنا يا ولاد عين تدلس. باسكو عين تدلس يعني باش داك الناس ما تعرفش، سي ان سامبول، يعني تروح لاي بلاصه تقول له عين تدلس يعرف باللي الابن تاع عين تدلس كيفاش داير. باسكو لوماج تاع بلديتنا هودت بزاف، ولات يعني حتى يقولوا لنا الناس، يقولوا لنا نتوما في البلديه تاعكم ما عندكوش ما با جاردان. عيب عيب، ان كومين تاع عين تدلس ما فيهاش جاردان. حتى وصلنا لهذه الدرجه. لهذا انا رانا نديرو دي فيديو ورانا نخدمو، وان شاء الله ما نفشلوش، ان شاء الله ما نفشلوش، وان شاء الله يعني نخدمو، وان شاء الله نشاركو، كاع نشاركو. احنا ما غاديش نبدلو السياسه تاع دوله ولا نديرو فلان، احنا نشاركو. احنا المهم ندو حقوقنا، باسكو لو جاردان سي مون دروا. تدي الله يسهل عليك، بصح باش تبدل عندي جاردان سي امبوسيبل. وان شاء الله نتمنى تشاركونا الفيديو وتابعونا على الصفحه تاعي. السلام عليكم.